سمعت حيدر بيوم من الايام تعرض التنمر؟ اي، هو يعني هسه اذا طب اكو بس عادي يعني. وجه لهم رسالة، لو انا وجه لهم. لا، انا يعني. هاي رسالة لكل واحد يتنمر عليك وطريقه نطقك للكلام، انت وجهها. يعني انا هذا يعني هذا يعني هذا يعني كلش احبكم. اوف. ايه. سياج المدرسة. سياج المدرسة وشاطر عشرت وياك، لأن ما كنت عبرك ما جبالك، ومثل حضن السعف تكره اللي يحضن بيك. لذلك عاذرك جي ثوبك اهمالك. ثوبك. اهمالك. مالك وياي شفايفك ما بللت مرسال. بس وي غيري. بس وي غير شرج وتمطر شمالك. قلبك فارغ. وقلبك فارغ وما.